نهار جديد، article جديد. اليوم ال article الجديد اللي عندنا هو هاد الحكاكه هادي اللي كتجينا على هاد الشكل هذا، فيها الريوسه. ها الاول، ها الثاني، الريوسه رقاق، ها الثالث حتى هو معاها. كتبقاي تبدلي بهم. كتجينا على هاد الشكل هذا، كتجي مفصلة ما كتعرفيها ديالاش. المهم فاش كتمونطيها كتجينا على هاد الشكل هذا. راه déjà جربناها هنايا. كتحطيها بحال هكا، كتفيكسيها باش ما تبقاش تحرك. عندك في هنا راه déjà جربناها. ها هي القرعه، هات شي كي كيخرج داكشي. اخي الزو تا هو بكل سهوله، وما كتحتاجيش شي قوة معاها ولا شي حاجه، فهمتي؟ غير كدوري وصافي. ها كي كيخرج تا هو. وعندنا خيار تا هو. هادو راه كاملين déjà جربناهم. اللياقة البدنية عندها اللياقه، ايوا ملي كتوصلي لتحت باش ما تطيريش صبعك، هذاك الشيء علاش دايرين هادي، كدير تدفعي فيها في الاخر. هذاك الشيء pratique من الشينوا لعندنا، هادشي باقي ما دخلنا ندخلها 260. ها هي شلاضه وجدات، خاص غير اش كيقولوا لي السكر، السكر. عطي لعبد الكريم، عبد الكريم اجي دوق.